أمي، هل حقا رحلت وتركتينا في هذه الحياة وحدنا؟ لست أنت التي تذهبين وتتركين صغارك. نعم، نحن صغارك الذين تحت جناحيك ننعم ونسعد يا أمي. نعم، كبرنا، لكن نظل صغار بوجودك. هرمنا يا أمي من بعدك، شخنا، كسرنا، تهشمنا. أتعلمين يا أمي أن بعد غيابك أصبحت الدنيا بلا لون وبلا أمان وحنان، أصبحت جامدة باردة رمادية.